مرحبا بكم. أعلنت القناة الثانية دوزيم عبر شاشتها عن بثها لحلقات المسلسل التلفزيوني الجديد المختفي قريبا، ولكن قبل أن نبدأ، إذا كنت من متابعي المسلسلات فاضغط إعجاب للفيديو وعطر فمك بالصلاة على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. وهو إنتاج درامي من سيناريو محمد الميسي وزكية الطاهر التي أشرفت على إخراج العمل، فيما التشخيص لطاقم متنوع من الممثلين. تتمحور قصة مسلسل المختفي حول 4 صديقات تقررن تنظيم أمسية لجمع التبرعات لفائدة جمعيتهن التي تهتم بتقديم المساعدة لفئة الفقراء. وتتوالي الأحداث لتتوقف الصديقات عن تنظيم هذا الحدث بسبب غياب زوج إحداهن في ظروف غامضة، خصوصا أنه يشتغل مديرا لموقع إلكتروني، وهو الأمر الذي يزيد من الشكوك لدى الزوجة والصديقات اللواتي يحاولن البحث عنه وفك هذا اللغز. ومن خلال هذا الحادث سيشرع في انكشاف أسرار كل شخصية من شخصيات العمل في قالب تشويقي ودرامي، من أجل كشف حقيقة الزوج المختفي الذي سيصدم الزوجة بعد علاقة دامت 13 عاما. ويجمع مسلسل المختفي مجموعة من الممثلين، من بينهم عبد الإله رشيد وجيهان كيداري ومجيدة بنكيران وعبد الله ديدان وإلهام وعزيز وزينب العلمي يوسف الجندي وطاهرة وإيمان المشرافي، إضافة إلى حسناء عتيق وميلود الحبشي ومنصف القبري وأيوب كريطع وأمين اليونسي وهاجر عدنان التي ستؤدي أغنية الجينيريك الخاصة بالمسلسل. وينضاف مسلسل المختفي لعدد من الأعمال التي حملت توقيع المخرجة زكية الطاهري والمنتجة من قبل القناة الأولى والثانية، والمتنوعة بين مسلسلات وأفلام تلفزيونية على غرار أرضات الوالدة والصلاة والسلام والزوج المثالي وانعام لالا وحميمو. انطلقت الأمسية المخصصة لجمع التبرعات بهدف مساعدة الفئات المعوزة، وكل شيء كان سيتم كما خطط له لولا الغياب المفاجئ لزينب التي تخلفت عن الموعد. وكان الأمر يستحق فعلا، لأن كثيرا من الحقائق ستنكشف بعد حين. أقلق غياب زينب صديقاتها غيثة وفتيحة وسهام، وكلهن سيدات من الطبقة الغنية بالدار البيضاء، ليتضح أن زوج زينب مهدي عمراني المسؤول عن إحدى المواقع الإلكترونية قد توارى عن الأنظار ولم يظهر له أي أثر منذ بضعة أيام. أين يمكن أن يكون؟ أتراه مات؟ هل اختطف؟ هل انتحر؟ أو ربما بدأ حياته مع امرأة أخرى؟ كل الاحتمالات واردة، ووحدها نتائج التحقيقات ستحسم في قضية هذا المختفي الذي ستظهر حقيقته الصادمة. وفي انتظار ذلك سيزح بزوجته في السجن بتهمة القتل، وستتشابك العلاقة بين الصديقات الأربع، وسيتبدى الصديق والعدو والوفي والخائن. فأين سيجد المحقق أولى الخيوط التي ستقوده لفك هذا اللغز المحير؟ وفي النهاية شاركونا آراءكم حول هذا المسلسل، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو. شكرا لكم.